بعدك مثل ما أنت، ما تغيرتي، بالعكس صرتي أحلى. قلي طلال، شو بدك مني؟ كيفك أنت وسامي؟ كثير منيح، بنحب بعض كثير وصار عنا ولد. أنا وليال إجينا بنت، ما بعرف إذا بتعرفي. طلال أنا ما بعرف عنك شيء، وما بيهمني أعرف. قلي شو بدك مني؟ فرح، أنا ندمان على اللي عملته فيكي. غلطت غلطة كل حياتي ما رح سامح حالي عليها. ندمك ما بيهمني، واعتذارك ما له قيمة. إذا ضميرك عم يواجهك ارتاح، أنا من ميلتي نسيت كل شيء. مشتاق له لسامي، ما بعرف إذا بيقبل إنه أحكيه وشوفه. صدقني ما في لزوم، بلا ما تلبكه وتلبك حالك. كيف هو؟ كتير منيح، أحواله باللاج و ماسك أحسن مشاريع بالبلد وصار اسمه كتير معروف. بيستاهل. سامي طول عمره نظيف وشاطر وبيعرف يتصرف صح، عكسي أنا. ما بعرف كيف تخليت عنك هيك، عن الشيء الوحيد الحقيقي بحياتي. لا بتعرف كتير منيح، أنت اللي اخترت وما حدا جبرك. مزبوط، طلعت غلطان. أنا رح أمشي، تأخرت. كنت حابب أشوفكم، مشتاق أقعد أنا وأنت وسامي مثل زمان، نضحك، نسمع موسيقى ونطلع نسهر. شو وقح؟ فرح please، أنا بحاجة كفر عن اللي عملته معك، حس إنه لازم أعمل شيء. فيك تعمل شغلة وحدة، تطلع من حياتي، لأنه أنا هلأ عن جد مش ناقصني.